شوف والله العظيم يا غارس محبة يا حاصد محبة، يا غارس محبة يا حاصد محبة، لما تغرس الخير ما تحصد غير الخير، وعندي ربنا سبحانه وتعالى ما يضيع الخير. طبعا أنا أحب هذا البلد إلى درجة الجنون. أنا بختلف مع بعض المصريين لما نشوف حد يجرح ولا يلمس من بعيد على البلد. حب مصر ملوش جنسية، حب مصر مش لازم أكون مصرية عشان أحب مصر، مصر وطن الأوطان. مصر هي البلد الوحيد بالعالم اللي تسيب بلادك وتروح تقعد فيها ما تحس إنك غريب، ما تحس إنك أصلا سبت بلدك. أنا لي أحباب في مصر هني أكثر من الكويت بلدي. أنت بتقول إيه؟ ده شعر يا جماعة. لا والله أنا بتكلم بجد، أنا بتكلم بجد.